حسان من الموصل مديانه زلمة دياله يا ابو جود الخيلانيه احلى الشمري ومن ايدك على الراس. حيو ابو سام، حيو ابو سام. يلا يلا يا ابو شمحنا غاليت وكل يوم تزيد، انت شيخه والباقي كلهم تقليد. الله الله الشيخة والدلة الفنجان، وانت بس نظرة عينش تسوى النسوان. يعني عمر المحداوي، احمد السلامي، حسين خيلاني، يعني عمر المحداوي.